بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله عز وجل في كتابه العظيم: ورفعنا لك ذكرك. أيها الإخوة الأفاضل والأصدقاء الأعاظم، إني أريد أن نتحدث اليوم عن رفعة ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم على رأس 40 سنة، وأمر بدعوة الناس إلى عبادة الله وحده وترك عبادة الأصنام، فنهض بهذه الدعوة في أرض مكة، وبذل جهوده الجبارة لإنقاذ الناس من براثن الشرك ومطالب الشيطان، وقد عرض على القوم الحياة الأبدية، ولكنهم لم يبحثوه بالتلبية على دعوته والامتثال لأمره والتفاني في إشارته والاستهلاك في طاعته، بل أضمروا له السوء وعقدوا له الأندية ودسوا له الدسائس وتأمروا على إيذائه، وأخيرا قد قرروا قتله وعزموا على إطفاء مصباح النبوة كي تموت هذه الدعوة في مهدها. ولم تكن دعوته دعوة جديدة، إنما كانت دعوة الأنبياء السابقين، وكانت دعوة المرسلين الماضين إلى حيث الخلود والنعيم، وكانت دعوة متأكدة نازلة من الله مكتوبة في الصحف السماوية والتوراة والزبور والإنجيل. ولم تكن تلك الدعوة صوت محمد صلى الله عليه وسلم فحسب، ولكن صوت الأنبياء والرسل وصوت الملائكة وصوت جميع عباد الله الصالحين وصوت الأرض والسماء وصوت كافة الخلق وصوتا من أعماق القلوب السليمة وصوت الأفهام الساكنة الطاهرة وصوت جميع عباد الله الصالحين، غير أن كفار مكة غمزوا عيونهم عن هذه الحقيقة الناصية وظهروا العناد والبغي وجعلوا يتفكرون في الاغتيال لصاحب الدعوة، فعند ذلك نزلت هذه الآية: ورفعنا لك ذكرك. أيها الإخوة، والنبي صلى الله عليه وسلم وعيد في العالم الكبير، والناس كلهم ناقمون على أمره، وكانوا يقولون عن مجنون وشاعر وساحر وكذاب ومفترق وغير ذلك من الاتهامات العظيمة التي كان بريئا منها بلا شك. وقد ضاقت عليه أرض مكة، وانكره الأقارب والأعزاء، والناس آذوه وسبوه وشتموه وسخروا منه وضحكوا عليه وعذبوه أشد أنواع العذابات ونزلوا عليه أشد أصناف العقوبات. وقد ذهب إلى الطائف ولقي هناك أيضا مصائب جمة واحترا متتابعة، ولكنه لا ييأس ولا يقنط ولا يتواني. كلمة اليأس والقنوط لا وجود لها في معجمه، وكلمة التواني لا مكان لها في منهجه، وهو يحتمل ما لا تحتمله الجبال، ويستمر على الدعوة إلى الله عز وجل من غير خوف لومة لائم وشتم شاتم وطعن طاعن. ففي هذه الظروف يا سادة ينزل الله هذه الآية: ورفعنا لك ذكرك، فكأنه يقول ويبشره برفعة ذكرك، فكأنه يقول: يا محمد صلى الله عليه وسلم، لا تخف ولا تحزن ولا تفرج ولا تيأس، إن هؤلاء الأمقاء يبذلون جهودهم في رجال حياتك، ولكنهم لا يقدرون على ذلك، فإنني رفعت ذكرك. ومن يتمكن من محض الذكر الذي رفعته بنفسي، إن هذه الدسائس والمؤامرات تموت بنفسها ويبقى ذكرك حيا وباسقا. أيها الإخوة، قد ارتفع هذا الصوت أمام العالم حين كان الإسلام في جهته، والموجات الطاغية للثروة والإمارة والسلطة في جهته، وحين كان الإسلام محصورا في أرض بسيطة وفي قلوب عديدة، في قلوب الضعفاء والمساكين والعبيد الذين كانوا يعدون على رؤوس الأعصاب، وحين كان جزاء اعتناق الإسلام القول القليل والشتم العنيف والإيذاء الأليم. ولكن نظر الناظرون وسمع السامعون أن الأحوال قد انقلبت ولم تمضي على دعوته 30 سنة، حتى خضعت لأكبر دولتين
بهذه الكلمات.